السلام الله عليكم الاخوان، تحياتي لكم مرة اخرى. صراحة موضوع واحد اللي ولا في كل كنت في السوشيال ميديا هو العيد الكبير. دابا ملي كتمشي السوق باش تشري شي حاولي ولا تشري خروفه ولا اي حاجة باش تضحي، ما كتحس براسك داخل شي سوق ديال الغنم، كتحس براسك داخل Transformer market، يعني بحال باغي تشري مبابي من الريال ولا شي plan بحال هكا. بزاف اخويا الشناق الحنان الله ياخذ فيهم الحق، غير كيشوفوك داخل كيتسحابوك انت كلك فلوس، وانت راه غير مسلك ومعدي ومسلف منك ومسلف منك باش تاخذ العيد ديال الكبير. ترى الهربه والله يشاف الهربه حق الله العظيم. وفي الاخير الثمن كتحسو شامل النقل والتامين والحراسه وشامل المصاريف القراية ديال داك الخروف، خروف ب 5000 درهم بحال تقول فيه الويفي. ترى الهربه وحق الرب حتى الهربه. المشكل ماشي في الغلا ديال الحوايج، المشكل في الضغط اللي ولينا عايشينه. الا ما شريتيش كيبداو النظرات والهضره. الا شريتي حولي صغير كيجيك واحد يقول لك اش هذا حولي صغير، تشوف الحولي عندك كي دايرة معلم. وإلا تسلفتي باش تشري العيد كيدوز العيد وكتبقى انت والديون ديالك واحلين وكتبقى تفكر فيهم وكيشنطوك الديون اكثر من الفاخر. حتى ولات بعض العائلة صراحة كتعاني غير باش تحافظ على المظاهر، مع ان العيد الاضحى عمره كان بالمنافسه ولا بشحال كيوزن ولا بشحال خلصتي. العيد فرحه، لمه، رحمه وتقرب لله عز وجل، ماشي سباق ديال شكون عنده الحول الاكبر، شكون صور اكثر ستوريات. وزيد على هاد السوشيال ميديا شي وحدين كيصوروا الحولي اكثر من راسهم، منين شراه، كيفاش جابو، شحال الوزن، باقي غير داير ليه interview بحال التقديم ديال ميسي في البارسا. ترى الهربه حق الله تاع الهربه. وفي المقابل كاينين الناس والله ما لقاو حتى كيفاش يدبروا المصروف باش يشريو الحولي، ولكن ساكتين ومسترين راسهم، ما يقدروش يخرجوا يطلبوا، نفسهم عزيزه. لهذا الواحد خصو يبقى عاقل شوية وما يخليش المجتمع يضغط عليه فوق الطاقة ديالو. الا قدرتي تضحي تبارك الله، ما قدرتيش الله لا يكلف نفسا الا وسعها. حيت كاين بعض الكمامر اللي ردوه فرض، يعني مفروض عليك انك تجيب الحولي. والله عز وجل ما امرناش اننا نتكلفوا ونتسلفوا، تاخذ قرض ربوي باش تشري الحولي باش تضحي به. كيقول واشري الحولي على قبل الوليدات، مشات المسالة الدينية من بالو، ولا كيفكر غير يرضي الولاد ويرضي البرا ويرضي كذا ويرضي كذا. اما الله عز وجل اخر همه الله عز وجل. الله يغفر لنا والله يتجاوز عنا، حنا مقصرين بزاف. ولكن الانسان يحاول يكون شوية منطقي ويحاول انه يخدم عقله، والله يدير شي تاوي ديال الخير يهبط علينا هاد الاسعار ويخفف علينا من الشناق الحنان. حيت كل عام كيديروا لينا pack جديد، كل عام كيديروا لينا choc جديدة، كل عام كيحاولوا يكسلوا مع بنادم باكثر ثمن ممكن. ترى بزاف اخويا، ترى les stories اللي شفتو، اللعيبات اللي شفت، الله يسهل الهربه حق الله العظيم. حتى نتوما يا واقيلا ياك، حتى نتوما شفتوا دوك الشناقه الحنان. انا غنقول لهم الشناقه الحنان حيت كيكسلوا الثمن، يقول لك احق الغلا ديال العلف وكذا وكذا، هو واخد دعم من عند الدولة وكيقول لك الغلا والعلف. حتى سير كنت تحشم شوية، احترمت الناس، اما سماكم شي حاجة الاخر ديال الاخر. بنادم يكون واقعي شوية. عندك باش تشري الحولي مرحبا، اشتري وضحي ودير النية لله عز وجل. ما عندك باش تشري لا يكلف الله نفسا الا وسعها. الانسان يكون قانع بداكشي اللي عنده ويرضى بداكشي اللي عنده وما يكلفش على راسو. وهذا ما كان. وانتم شنو بان لكم في هذا ال plan ديال هاد الشناقه؟ يعني ما فهمتوش انا هاد الشناقه الحنان. الله يعطي لهم العذاب كاملين واحد واحد من الاخر. تهلاو وخليه يبعبع عندهم.